كاملو قاس كان حاجة زي يتكزنا سلحنا يسكر صوص كبسام لحظة سلا إلى فايدة هذا يحزننا بحزن زين المهار بسجد زين المهار بمكرا زين المهار كل نجار زين المهار ابن البرانا لا ابن التملسة كأتم فلينا نجار اليوم هذا لا أتم ملسنا حدا عينة فينا فتعرينا محارنا الناس اللي حزبنا كن حال التايز ولا حدا درابيب إن هذا يقولوا جزاء هاي أم بس هذا يقولوا برا هاي برا هاي حاول كان نحوات هذا هذا يقولوا نورو هاي نورو نحوالي كم يرنا نورو سيدنا يوم كم يرنا نورو الحسو زوجني حسن كم ير نورو يحسن كم ير كله يفهم نجار تحسن حياة كبر تحزن حياة كأخذ تركز حياة كم كرازي نصاع تاي لو لا تونا كم يرنا نورسي إلا هم مهر النجار هذا الكلام بتاعنا حواريا تعزينا لتونا تعزينا من رجحنا تعزينا حالنا نصلي كأننا تخدمنا على كم حيالات بسيط يسمعنا زمان ترينا يقول نجار بور من ندور نجار كم زي لا تري حيالات بسيط يسمعنا كم ما تتوقعنا بان من حيال الجايري خل نخدم نجار بحيال مخالف الجاير حيال مستقبل بان أو كاتي يكون أو كل لما الجاير حيال جهل لو يتسلم قائل نبي جهل نبي كميل هذا هو الجاير هذيو أقول نجار سرح نجارنا تبغوا قدنا كل نجار بحفتنا سلطاننا كل نجار نجار جديدنا الجاير بعد سلطان الجاهر من كل نجار نقص الجاهر جرنا نقص نجس الجاهر جرنا حاسبنا سلالة حنا مكره حيرنا خلمنا كتصلي كم زقبنا هي خد حساس منكم زدل ما جاهر مسكولاتنا يقول أو زمن بدأت قلنا كاتم تري وام دخلتكم سلسة ياو إن أنا نقصرا جاهر حدا جروي جاهر حدا الجورة سكت تقدر يولي تريليو كده مصصن بفاينو زلوا سلسة يوم بس لما عمتي بيتكسر كم ذي من الآخرات سرعة زجيرة أبكى ما وصل الناس المرعى تمرق كما يغير كما يقال قد مرعى يريو كرامة خاصها نعم آدم عود يحمومي يقول لك الرأس يركع تروح له توسط خلنا تخنا له جزء تعافى يركع نالهم عود من الآخرين يعني أتعامل اللي أفرين لا جرس لنا نالهم عود بعد بيوصل لدى مسالي سنة المنى لا تروح الوصي عودي عيسى تروح الوصي من تعمل وصي عراقة توصل سنتخالد وانا وصلنا مع تطلقات عودي يسار كير ود قال لي خمسي كوينو حامي بخمسي رأي لتبين لما يصلت أسير كا نعلم عود ما يصلت أسير الوصلين يسار إلى حيالي ما استوعبوا ودي المسل جعلوا تتعي يحسن المصنع جعلوا تتعي قينا يلسل الحسن كميو أبدا قال لازم زرعي مرحلة كميو عراقة عدانا زمال مسرحي بيتك سامن كم تجينا خيرات تمن لازم بيتنا وزين أكل كريه بحدك للمو تزود كان عدان في المصر حد إذا لم تأخذ لك هذا أقول بتيجي وتوقف للمو تقول لنا جرينا هذا كم تجينا كشلين كاتوسل مو لأن خلينا قبل لاين لأن عودات تمات اليوم لأن مستمعونات مسلية للنجار وزي ما بيرد تخافي لدخاني كم زي أرشقافي للو أرشقافي كذا معبدي أرشقافي كاستا عدان تكملات حقيقة ما يصلت حاصل كاي امتحان النار أرشيو كذا عود بودي تتغثل العب الهرمين ما يقرأ أرشو لعب القرش تاخذون بعود ملك زريعتها قلت أنا قال من لا ينمت عم معي تبدأ قال لو ساعة تنسيهم لا صبونا قال مصيهم تمزلوا لهم لنا كفتي أن جاورا نحن عقل تنسينا إلى الآتنا تملسنا الأولى معودا من حبنا طوينا أي صارنا آتنا مالتي أي ترددنا آتنا إذا أكل كبري أمينا كينا لهم العودات نحب صناعة عودات تخافي وناس أكيم زيد حر لي جبركي زيد لي جبرك مع عودات أكيمنا بعدان نعلم أكلاتنا كل طرح غيره مريت قصصنا لنا هذا جزاء تاويل تمسكين مرعوي لا يجوزون أجر يتقدم سنية العودات ينمو تطعيل المصاص العودات يقبل زي جزء زي أجر رايلك يحرم مع الخيط بدنا جوريه بس حتى من لبها أصلا بخدعة الرحمن لين لنا جبر تريلك جبر يجني صالو يفار بزح نجر يجبر أما جارش لنا ما لا يخدمه بارقوا يبان بالتخلنا لا صندوق يرسل أنا عودات بدان مسيح يسبت
እዚህ አኸይት ጎበሩ ይፍለቁም ዘለ ላዚ አንድ ከተመለስኩም ካፍተም ደገዘለው ዝገደልኩም ሰባትም ትሆን ክልተ ነገር ገሪ ታጽቃ ስላጭቃ መታው ሪያት ባል ፍጥረትኛ ወዲያው ተሰሙ ወዲያው ተሊ ሰላም ሪያታ ካብስ ሐቅነት አይትፈልጥ ሁሉ ጊዜ ጭቃያ ከዛው እነዚህ ከተመለስ ካንተ ከፈንካ ሁሉ ጊዜ ጭቃያ ከም ደገዘለው ሐደር ዓልተ ተርመዘን ካብ ጭቃም ተነሱ حصاو يوم لحد حاصل ما يملسي زي أنا بيت تستوعب فلا يكمل غير كتنا فرحات ولا الدم تستوعب العيز تعينا نمرزل لنا حتى أتينا نمرزل لنا نقول أنا قريل ترد أنا قريل زوج الناس اللي بيكون كنا نستوعب كلنا ناخذ مركب صبوا أنا قريب من الكربانات صبوا أنا قريب تسرح لنا صبوا زي سرحات صبوا رك في يمانات أي كان الشوق تغير كذا وين ترك يلا أمير كان سوق الزرع العصر إن ولد بفلاي دكما من فسواي تايم وهنجبر أو كل اللي أخذي مخيل ناجر سخيت ناجر وهم أنا نعبي ناجر مشرشة حزنا ليل السرعة تايو الناس أمامي ألصامي تولد الكايو أمامي ألصامي قلبات النيو أمامي حز كايو عندنا لا تصنع حيالي صار هاي تسمع له سلامي تاكل والسلزي دم التعمر وانا ناسنا لما خالي زلوا قلوا تعلي ولا تعدي في بيت بري زي بهاي سرحي كم زي بيت بري زي بهاي تصير كاب بس تسمعه بس تسمع له ما هاي سرحي كله تعزل صار هذا لا تسمعه حس هذا لا تسمعه نادم ولا نبص أمامي قال صامي كل هاي تنقل كاي يسمع تحس كاي تسمعه أصنع من قد هاي الناس خارنا مثلا هذا بريز نبر سلسلة غنا أوزع الرجالية سامي قال سامي كشاول غن قد أي صبي يوم ذكرنا كشاول صبي كشاول صبي تصبيرا ودفعوا دفيع أو جمع بعزم قال لا جزال بس كنا يقول لا تعتاد مدري ودنا أتمنى أبغى يحس برلا كم يكمل ذكر برلا شمتني حنن كم دبراي أو زي وزخان اللي بهس عونتهم كنا مهري يذكرنا مثل لا يصارع زلهم تمر زلهم عبيت لنا ولد تمام قولنا يتحققنا قولنا يتطمنا قولنا فيلنا لم تيسخطوا وفيل لي مالك كم يقول لا تسعر هذه كما نختهم كما نحازم كما نختصصوا كما نسلام تصل بدكم انت زيت مع القلب تملكوا زيت بدكم والعاب نوسق ما تقول حسوب نوسق كل نجر مبارك سلا لي قرنا انا لم نحكام بجد شرور او زيت فلا يخل نعست بزيت تحقق بقدم لا تتحازل مثل لا يقبر يلي كم زيت فن من ما يطمي كاز قرب والعاب زيت عند رايكم زي الصعيد مالت አካላቱ ጉዳይ ይወልም ስነልቦናው ወደ ነገር ከንጻርፈው ወጣ ይብልና ነገር ተወለድና አይነ ሱራ ተዝመራን ያው ገረና ይገርመው ተጽናተ ለው ካመ ይገር ርስና ሀምዲ አገረ ምትዝዋ ታርስና ሀምዲ አገረ ሐሰሲለው ሀምዲ አገረ ዛት ጉዳይ ነገር ከምዚ አለ ሐሩሲለው አሸቀና ይቆጥ ይው አይነ ባከም ሰር አይነ ማን አረይ ማለት ተም አይነ ሱራን መመራን ነው ከምዚ አገረ ተንከራሂዮ ታርስና ሀምዲ አገረ ሸፊነው كاتسمعنا لك وقعهم مستحايلهم ذا درجة ذاتها كافتهم سواقعهم تقاطعهم زعاويس عن حدا مركم زليجهم صعنا لس كم تنيه هو درجة أي نسل أتمر تبوازا مزازا محلات لهم زي دورت مرتخارجي خايلهم يد صالحة حاسوة لهم حطهم قيم ولدي حدث ودكي عدي حالي قمسين هذا وزن تعالي زي الحل في اللغة يدرجة لا سناي نقري ملس وعين الحالي نقر تلقودني نقول عنا بزمال كعزي شكان متولد نعلم سام قدير يمثلنا قل قصص بزيب وقعية تلتلل من هو زي بزلل رؤسي يقن عين من بلسان سرعة زلل وقع صعيد إذا يتوح خان زي يقبو نقر مو بالله منع سي زلهم كان قدم الزلنا ولد تمايلكم لكم سرعة عيون بسرعة نحن زي عيون ناقا حمانات وقيو زي طرطة كتوايو أي تحقوصي هيدا خمناس كاني نقدر كنقدينا أي تصور عبيت ذلنا أول اللي أول استمتن كرراتنا أول كريستيان زسالم من فسد لصوت الكسائن قصيدنا بهذا الممكن أن بحر بخيرنا بإذا خرجنا على زوج بقاش بإذا خلينا كريستيان نقيم بإذا خذوا عليه تفرينا حاجة مع الجهاد من فسد نحن أين حيزنا زي نسمعهم نحن أين نقدرنا لين نسمعهم بين جهاد من حيز يسمعهم تحيا المعول سعيد صلى الله عليه وسلم يقول جهاد سمسمع كريستيان حيز لا يسمعنا جاري الناس يوعي يصلي له لا لا يلغى تعي الغليل
أكثر من ذي الحياة اللي بها النجار اللينا يتم الحياة اللي كناول صوي لا يسمع عميو حيث الذي هذا يسمعون فمن عليه يسمعون وزي سلاد غنا لا جهاد نفسيه لدكنا جهاد أملاك تحساكم وصلوا تصفي قبل بزحات لي كاونتي بزحات لبنات عرفتي أبوات زلويه كم زي الدري فلتيه يمكن أجر سلزلني تناجيريو من نجار تناجير البحر زي تجارة أو العشاء أم كيروت لله عرس مسحات توسق قلب بهالنجار لمن ما يقعد أي كازو النجاري كم هو سلزلوا عاوز يسلنا أول كن المحرك إما نستر سللنا رد سللنا ينامو زاوية لبوتاتنا عريات سلام زهاء أنا أول سلام يهارنا أسد زلوا حزبنا وقف لعجزهم سلام يملسلنا صلاة لله سلام